بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنتكلم النهاردة عن فوائد الخس المذهلة للحامل. هنبدأ أولا بالقيمة الغذائية للخس. الخس بيحتوي على العديد من الفيتامينات زي فيتامين أ وفيتامين بي 2 وفيتامين بي 1 وفيتامين بي 6 وفيتامين كي وفيتامين ج وحمض الفوليك، وكما يحتوي على الكالسيوم والحديد والمغنيسيوم والفسفور والنحاس والبوتاسيوم، هذا بالإضافة إلى احتوائه على البروتينات الضرورية جدا للحامل والجنين أثناء الحمل. فوائد الخس للحامل: الخس يعد مصدر رائع لحمض الفوليك اللي هو بي 9 الضروري خلال فترة الحمل الأولى، وده اللي بيضمن نمو الجهاز العصبي للجنين وتطوره بشكل متكامل، كما أنه يقي الجنين من أي تشوهات خلقية. الخس يقي الحامل من الإصابة بسكر الحمل، وذلك بقدرته على امتصاص السكريات التي تتخلل الوجبات التي تتناولها الحامل. يخلص الخس الحامل من الشعور بالغثيان، كما أنه يحافظ على الوزن الطبيعي للحامل ويمنع زيادته. الخس يعد غني بفيتامين كي الذي يساعد في منع خطر النزيف، كما أن الخس يعمل على تقوية المناعة، وذلك لاحتوائه على الكثير من مضادات الأكسدة التي تساعد على منع تلف الخلايا والأنسجة والحمض النووي أثناء الحمل. ويعزز المحتوى المضاد للأكسدة الموجود في الخضروات بشكل عام مناعة الحامل، ويمنع خطر الإصابة بالأمراض والاضطرابات الضارة. الخس يعمل على منع احتباس السوائل في الجسم. الخس يقي المرأة الحامل من الإصابة بمرض فقر الدم، كما أنه يؤخر ظهور علامات التقدم في السن والخطوط الرفيعة في الوجه. الخس يعمل على الحماية من ضغط الدم المرتفع، كما أن من فوائد الخس الحامل استطاعته على تخفيف حدة الإمساك، وهذا أحد أكثر أعراض الحمل إزعاجا للمرأة الحامل. الخس وغناه بالبوتاسيوم يساعد على الاسترخاء ويعزز النوم العميق، كما أنه يساعد على الوقاية من الالتهابات والعدوى الميكروبية التي قد تكون الحامل عرضة لها، وذلك بسبب اللاتكس الموجود فيه فوائد قوية مضادة للميكروبات. ده اللاتكس الموجود في الخس. الخس يعزز تناوله من عملية تنظيم مستوى الكوليسترول بفضل محتواه العالي من الألياف ومضادات الأكسدة. أيضا زي ما قلنا هو الخس بيساعد بمحتواه العالي من البوتاسيوم تنظيم مستويات ضغط الدم، ويعمل على الوقاية من خطر أمراض القلب والسكتات الدماغية. الخس يساهم في منع السرطان، وخاصة سرطان الثدي وسرطان الدم. لذلك فإن استهلاك الخس خلال النظام الغذائي سيعود بآثار كبيرة على الجسم مستقبلا. يساعد تناول الخس على التقليل من التوتر والقلق بسبب آثاره المهدئة ومحتواه العالي من البوتاسيوم. يحافظ الخس على الخلايا العصبية وحمايتها من خطر الموت أو خطر تطور أمراض الأعصاب. محاذير استخدام الخس الحامل: يمكن تناول العديد من الأطباق التي تحتوي على الخس خلال فترة الحمل، ولكن على الحامل الانتباه وغسل الخس جيدا، وذلك لتتجنب أوراق الخس الملوثة التي قد تصيب الحامل بأمراض خطيرة مثل داء المقوسات أو الليستيريا. أتمنى من الله العلي القدير أن يكون هذا الفيديو نال على استحسانكم. ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والسبسكرايب للقناة. شكرا لكم، ودمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.